Ahmed est un artiste talentueux né en 1971 en Algérie. Il s'est installé au Canada en 2006. C'est un artiste autodidacte qui s'inspire du mouvement expressionniste et abstrait. Inspiré par des artistes tels que Beya, Khemisti, Qureshi, Brahim Hamel et Issiakhem. L'art est une passion qu'il pratique depuis plusieurs années. Son objectif est de faire connaître ses œuvres. Il aborde divers thèmes tels que la culture et la condition humaine. مسار مزيان مليح بعدين شوية التساوي شوية الوقت شوية القراية بعد غاف la peinture كي بعد ما ميد نسار كان دار الناس كان نسول يعني نسول l'occasion نسول الوقت يضحك كيف كيف يعني الغربة يعني وسارة تسوق ليس فكرة كي شغل من مثلا دوكا فيها التمثال نفكر نفد الوقت نوغال غورس نفد نجي راح تصغاتشو voilà ثور ان شاء الله نكمل مشوارك دي. نشوى les thèmes نشوى bon نشوى les thèmes تكر الصباح تفوض تخدمض دوالض بعدين مرة ذين دملالض مرة ذين موتصليض مرة ذين غور تخمض أي دفكن تيكتي غفاين السنة لو كان ساعة الوقت voilà تيكتي كي تعجبني تصبغ انا غتبنتوري انا خدمة تعجبيت بعدين يعني تعجبك ديميرني وكذا تعجب ازكي انت شكل الزهري لا تكتي وانت واحد نقراو زهرة الشهور سمانات يسقوسن لا تكتي وين مازال نقراو مازال تفهم تاع لا تكرا كيميرن كان زهرة تفكر أمذية أثاه سعدا ال permis بوغتي الصباح تمدي تخمع واكي كم واكي سمانة يحوج تقلبض تقصض تناديض تخدمض تكسرض دارض donc بوسمانة الواكي مثلا كما صدق سيدان من ما يكفون ضريرة مقلاضيس. وزيادة ديال يكفان ديال يلهان ديال ديال مشطوح ديال قران هكا غير 100 نخدم مثلا الطرف نكون يعجبها على الحال نوفا الفنا مثل نخدم خدمت إيماني وخدمت وكذا الحبابي وكذا وكذا غير سنن هكا passe-temps, plaisir, des défis نحمل يعني مش كذا شي نحمل يعني شغل زعما غادي عندنا زات musée شغل كتشمغالا surtout زعما l'entrée gratuite شغل حاجة يزمرنا يزمرنا اي d'empêcher كتشمغالا peut-être هذا الغلا نعم كادين هذا الوقت sinon دايم شما دايم سقسا دايم قالوا فنان تقلب غاتي السينا سقسا يغتنا مي كيغار. Les réseaux يعني لهن شغل في ذنيد شغل réseau شغل واش réseau يعني تبغي يلا mais باش تدافع باش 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 تكشم باش تكشم إذا تحكي النظام شغل نوذا نوذا على الكذوبات mais تروح ظهر الخير الخير والعافية قرات نادي كي دار كاين يتفكن site internet كاين نروح نروح شو تما كيديرو في الانترنت وتساوى ياكل الهضور نعاود نا سنة سنة شو تخدمض نوالي c'est comme si les ومن بعدين كيدينا شغل كي ماشي ماشي ناس نعطي يون surtout كذا شغل généralement les administrateurs خضر شغل كي شغل غاس السنة ولا زعرا هذا شو ماشي ماشي مو فنان حاجة كي يفهم غادي يولي انت فضينا une secrétaire la réceptionniste راح يديك التليفون site internet تسنى شكل الزهري ومن بعد انترنت. Est-ce que je suis intéressé de participer? Oui, les expositions, ça ne me dérange pas, mais les expositions vont tenir, même pas, mais l'exposition, pourquoi pas يعني نكسبوزي هذا هذا شو نخدم هذا نسفهم ما لو نسفهم sinon هاد l'exposition هاديني وكذا وكذا يبغى نخدم الحوايج ونتصور نارا que مادام ندار نصفى على العقل.